اليوم هنسوي ألذ صينية دجاج في الفرن. مستعدين تكتشفوا المكون السري اللي يحسن طبخكم؟ عندي سر مو كثير يعرفوه، تعالوا نكتشفه سوا. دجاجة منظفة ومقطعة وشرحتها زي كذا. نسوي التتبيلة: ليمون، ثوم، معجون طماطم، عصير طماطم، خل، زيت زيتون، ملح وبهارات، اكتب لكم هي تحت. السر اللي مو كثير ناس تعرفه انه الصويا صوص الحلوة من اندوفود مو بس يستخدم للاكل الاسيوي، العربي كمان. تعطي الاكل نكهة مميزة ومختلفه، هي حلوة ومعتدله وتقدر تستخدموه بكل الوصفات. نضيف قطع دجاجه في التتبيله، نفرك الدجاج تمام ونتاكد ان التتبيله واصله لكل مكان، ونتركها تتنقع اقل شيء ساعتين. صينية الفرن نرص البصل وشرائح بطاطس، نحط الدجاج اللي تبلناه، نغطيه بورق الزبده، نقفله بورق الومنيوم، وعلى فرن محمى مسبقا على درجه 200 مده ساعة. بعد ما استوى الدجاج ندهنه بالصوص ونحمره من فوق. التقديم حسب رغبتكم، تحبوه مع رز، مع سلطة، مع خبز، اللي تحبوه. وجهزت يا سيدي. نقول بسم الله. ألذ تتبيلة حتذوقوها في حياتكم. النكهات متوازنة والطعم روعة. جربوها وقولوا لي رأيكم. فخامة على الآخر.